باش نتعداو نشوفوا زوز ملاعبيه ينجموا غدوه يفيدوا المنتخب الوطني التونسي والكره التونسية في le scout. Le scout. هاي سيد احمد، زوز ملاعبيه، زياد وفارس، باش نحكيو عليهم اليوم. ريان plutôt، ريان وفارس. ريان، باش نحكيو على ريان اللومي، مواليد سبتمبر 2007، يلعب في وايت كابس فانكوفر في كندا، l'équipe اللي تقريب فيها مالك المهري اسكندر كان مانيش غلط، موجود في نفس l'équipe في l'équipe. اللاعب السابق. متوسط ميدان هجوم، milieu offensif. كان التحق بالفريق في اوت 2023 وهو قائد الفريق نتاعو، كان قدم مردود متميز جدا في ال MLS Next Generation، والموسم هذا يلعب 12 مباراه، سجل 8 9 اهداف وعمل 3 assists. بالنسبة للملاعب الثاني هو فارس بوجليفه، مواليد جانفي 2007، متوسط plutôt avant-centre و ailier زوز، يلعب كجناح ايسر ويلعب كمهاجم راس حربه. التحق بالفريق في اوت. في موناكو يلعب. يلعب في موناكو في مركز تكوين للشبان. بالرغم من البداية نتاعو صعيبه، بالرغم اللي كانت عنده اصابه، لانه رجع ولا اساسي ولعب 8 مباريات، مركز 3 اهداف، 6 assists. وكالعادة ديما وقت اللي نحكيو على les talents لازمنا نشكر les talents tunisiens اللي يخدموا في خدمة جباره، وبارك الله فيهم، متعاونين معنا في الموضوع. يعطيهم الف صحه. صفحة المواهب التونسيه، les talents tunisiens، تلقاوها على ال page فيسبوك نتاعهم موجوده، على التويتر، على الانستغرام زاد، حتى على اليوتيوب، كل شيء موجودين partout على وسائل التواصل الاجتماعي. شكرا لهم على المجهودات نتاعهم. حاولوا احنا نوصلوا على الاقل العمل، les recherches نتاعهم وصوتهم لهنا، وان شاء الله يكونوا هذوما ملاعبيه موجودين كما كانوا بعض الاسامي اللي سميناهم موجودين في المنتخبات الوطنية توا. ان شاء الله نلقاهم في المستقبل ويفيدوا المنتخبات الوطنية التونسية نتاعنا. شكرا لكم الاولاد، يعطيكم الصحه، وفات الحصة راهو.